وتش تش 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 وبر بر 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 وقر قر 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 قر. الو، اهلا اهلا الشيخ، حياك الله. ايه 5 دقائق واحنا يمك. راح اجيب من الصباح واجي ان شاء الله. يابا هذول عمامك، لازم تشوف الشيخ شيريد. يابا يا عمامي يا دنيا، انت مو تدري بيهم يومية فصل ويوميه تجيب فلوس وودي فلوس، واحنا هالوضعنا تعبان وما عندنا. ذاك اليوم الفسيفس ما بيض، صارت عندنا ازمة اقتصادية. مساكم الله بالخير يا عمامي. بعد صغير، بعد صغير لك بابا، غير هم يقولون فضحتنا على عبد الخير. ابو صباح، المجالس مدارس، وابنك سبقنا بكلمة الله بالخير. احنا كبارنا تعلم صغارنا. مساكم الله بالخير. الله بالخير، الله بالخير، الله بالخير والمسا والهنا والعافية، الله بالخير. ابو صباح، شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ ان شاء الله بخير. منين يجينا الخير؟ حياك الله، اهلا وليدي اهلا. اقول لك هذا سلم علي منين؟ هذا محيمس بن غضوان، ما عرفته؟ لا والله، مرتب حلي وعيونه خضر حيمر. بيك طالع على خاله هذا. ايه. يا ربعنا، ما ادري منين ابدو وياكم السالفة وما بيها. ابن عمنا جمعة دعم له واحد، واحنا فصولنا كثرت، والفصل هذا 12 مليون، على كل نفر 25. والله يا ولد عمي، هذا خامس حادث اسوي، وهذا قدر وصار. شوفت عينكم هالرجال مسكين، ما يستحق واحد يوقف وياه. انت ظل متمت علينا ويومين مسوي لك حادث. اسمع يا شيخ، وانتو يا عمامي، ترى لهنا وكافي. 50 ودفعنا و25 ودفعنا، وكيلك الله حتى الفسيفسات بعنا. اسكت اسكت، هو انا ابوك لو انت شيخ؟ من رخصتك، احنا لهنا وبس، لا فصل ولا مدري شنو. في مال الله. احنا طالعين من العشيرة. هي يا شيخ، احنا القضاء والقدر هم لاحنا، ونريد وقفتك ويانا. احنا قبل نلوم جمعة، وهسه احنا هم وقعنا بيها. والله يا شيخ، مثل ما سمعتوا بحادث ابني، هذا ابني اخذ سيارة مصطفى المحال وراح يجيب علف الفسيفسات وسوى الحادث. نريد وقفتكم ويانا، احنا ما لنا الا الله ثم انتم يا عمامنا يا تاج راسنا. والله يا ابو صباح، انتم غلطتوا غلطه كبيرة من كسرت العصا وطلعتوا من العشيرة، بس احنا ما راح نعوفكم، انتم ولد عمنا، واحنا ان شاء الله ما نعوفكم. تسلم تسلم يا شيخ اسماعيل، يا ابو الوقفات، يا ابو المواقف الطيبة. وبهالمناسبه اريد اقول لك قصيدة تلوق لهالوجه الطيب. كل ما أألف نظم والغزل يحلالي، وكلماتي من القلب ما هي من خيالي. شيخ اسماعيل بأول سطر يخطر على بالي، ويموت صوت الحزن وطبول بجبالي، وتمطر وتمطر سمانة ورد ونجومها تلالي. شيخ اسماعيل خيمة هلي وديوانها العالي. صح لسانك، صح لسانك وليدي، والله ما ادري بك شاعر. الحادث. والله يا ولد عمي، هذا خامس. واو. اقول لك خلي على ما تمت وانت قول له مثل ما شفتوا خطيه بس. اي والله، هاي. حط المايك. يعني يجينا الخير. حياك الله، اهلا وليدي اهلا. اقول لك هذا ابن من سلم عليه؟ هذا محيبس بن غضوان، ما عرفته؟ لا والله ما عرفته، شو عيونه حمر وخيضر.